نصائح، يشوفوا ياك حوليه كما مريض، يشوفوا الورسيس كما كاينه في عنقه ولا شي حاجه، يشوفوا السنان ياك ما شارف، الا شارف راه ماشي عيد هذاك، راه غير طيبوا يلوحوا. ايوا يشوفوا العينين ياك ما عوار، يشوفوا عاوتاني بزاف د الحوايج. السنان خصو الا كاسر الى عامونس راه تيكون عنده جوج سنان كبار، اثنين. الى عنده عامين ونص راه تيكون رباعي، اربعه سنان كبار. الى كبارين كاملين راه جامع راه عنده ثلاث سنين فوق. الى خصو ما يفوتش اثنين الا بغيتي الضحيه تكون هي هذيك، ولا سنان الحليب. سنان الحليب تتكون عنده تسع شهور ثمان شهور. ايوا السنان الى طالعين غير جوج هذاك هو اثنين، هذاك هو عامونس، هذاك راه مزيان. اما الى لقاه ما عندوش سنان كاع ولا طالعين كبار كاملين راه ماشي. رجلين خصو يشوف ياك ما عرج، ياك ما عوج ما رجلين، ياك ما راه ياك ما فيه ذاك الحبوب معيق، ياك ما راه بزاف الحوايج. الحبوب ذوك الورسيسات اللي تيكونوا راه مرة تكون ليه تحت الودن، مرة في العنق، مرة في راه بزاف. والأكثرية تيكونوا في العنق بزاف، تحت الودان، هنا في العنق راه تما تيكونوا بزاف. هو اللي عنده الحلقة راه زعما راه مضمون مولاه، راه إلا كان شي ديفو راه تيمشي لمولاه. ذاك الشيء من هاد لاكارت بكلشي، الرقومة بالنمرة هاد لاكارت بكلشي. إلا بغيتي تبع، إلا لقيتي شي ديفو على الماشي هو هذاك تيعرفوا ذاك الشيء ديال الدجاج، ذاك البزق ديال الدجاج وذاك الشيء، راه تبعو تتلقى مولاه. والو غير تلقى اللحم اللون ديالو تبدل، راه ماكلة ماشي طبيعية 100%. لقاش العلف راه الشعير، الفول، النخالة، السي كريم راه تيكون حتى هو، ولكن ناقص شويه العلف ديالو، ماشي بحال الفول والشعير والنخال. العلف هو الشعير والنخاله والفول والذره وداك الشيء، وما السي كريم شويه ماشي طبيعي حتى هو، ولكن ماشي بزاف. لا فاش وصل رمضان راه ما تيرعوش الحوليه، صافي راه تتسد عليه، تيخرج تيدور ويشرب ويرجع الكوري، ما كاينش راه تما الكوري ديال العلف راه ما تيرعاش على برا. ما واحد في رمضان صافي تتعلف وتخرج يشرب ويرجع. وقبل الليله دعيت كاع ما ياكلوش كاع، على غيموت غير في ليله واحده احسن ما ياكلوش، باش ما يكعوش داك الشيء الماكله تتعمر الكرش. جبروه عامر عمرو غير ميكات وصافي، خصهم بلا ما يعلف كاع، يشربوه في العشيه بلا ما يعلف كاع، خصو غير يشرب. نباركوا لهم العيد العواشر المغاربه كاملين من طنجه حتى للكويره. تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي ليصلكم كل جديد.